أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى ضاد मोटा والضحى नहीं والضحى والضحى والليل إذا سجى والليل إذا سجى والليل إذا سجى ما ودعك ما ودعك ما ودعك ربك وما قلى ربك وما قلى ربك وما قلى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى خير لك من الأولى خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ولسوف يعطيك ربك فترضى ربك فترضى ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى يتيما فآوى يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ضالا فهدى ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا
تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بنعمة ربك فحدث بنعمة ربك فحدث والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.